يلا بغيت نهضر على واحد الموضوع اخر بعد شوية على كندريك لامار ودريك، ونلقى واحد ال plan طرا في شكال عاوتاني، plan ديال السوبر بول. كنا عارفين باللي كندريك لامار غادي يطلع يغني في السوبر بول، كنا كنقولوا يمكن يقدر يغني Not Like Us وكلاشي دريك وسط les fans ديال دريك وسط البلاد ديال دريك. هادشي طرا، ودريك ماشي غير جبد سميتو، تعدى عليه قدام كاميرا وكيطنز عليه. Them boys could've crossed, they walk around like G's. What's up with these draconian? الحاجة الوحيدة اللي جاتني انا في شكل وما كنتش متوقعها هو انه كندريك لامار جاب ال ex-girlfriend ديال دريك كتشطح معاه. كيفاش قنعها؟ They not like us. No. They not like us. What? They not like us. No. اللعيبة اللي انا البارح ما كنتش عارفها وعاد قريتها هذا الصباح، انه الرواب اللي كيطلعوا في السوبر بول ما كيتخلصوش. اجي نقول لك شنو كيستاهل الرواب فاش كيطلعوا في السوبر بول، كيتفرجوا فيهم بزاف ديال الناس. مثلا البارح كانت اكثر من 100 مليون واحد تفرج في ذاك ال live، يعني تبلبلات، يعني الرواب غادي تعرفوا، يعني القيمة السوقية ديالهم غادي تزيد تعرف اكثر واكثر. واحد الحاجة اخرى اللي صراحة ما عجبتنيش البارح في السوبر بول، جاتني شوية weird وبزاف الناس ما تيهضروش عليها، ولا ما عرفتش وقيلا الناس ما لاحظوهاش. الناس اللي كانوا كيشطحوا مع كيندريك لامار، I mean dancers زعما، كان معاهم واحد السيد يهز ال drapeau ديال فلسطين، بقى جالس كيجري به. ولكن الغريب في الامر انه security ديال ال event تبعوه وشدوه. في نظركم علاش طرا هادشي؟